يا مس السعادة والجمال على أحلى متابعين، وأهلا بيكم في حلقة جديدة من معلومة على الماشي. معاكم أسماء عرابي. معلومة على الماشي، هنتكلم عن ماركات أصلها إيه ونطقها في بلدها اللي هي أصلها إيه. الماركة اللي معانا بعد كده وهي أيوة اسمها إيه بقى؟ بالأمريكان اسمها بوما. بوما Huge shout out to Puma Basketball. Puma, don't be a whale. بالبريتش اسمها بيوما. بيوما بيوما. Hello, Puma friend. A relative of the camel. 2 meters tall and over 3 times the weight of a puma. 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 بيوما. بس هي اصلها الماني، فيفضل انها تنطق زي الامريكان فتنطق بوما بوما بوما. سهل. بوما فوق ايما شنالة. بوما فوق ايما شنالة.